عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم معي في فيديو جديد. اليوم راح نشارك معكم تحضيراتي المسبقة للشهر الفضيل. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. اليوم راح نشارك معكم تحضيراتي تخص كل مرأة عاملة أو ماكثة في البيت لتوفير الجهد والوقت. حبيت نشارك معكم كيفاش طريقتي، كيفاش قوم بتجميد الفراولة، الفرماج جرuyère أو فرماج رابي، للبيتزا، يعني الأطباق وعدة تحضيرات أخرى. تابعوا معايا الفيديو للأخير وإن شاء الله تنال إعجابكم. لهنا كيما راكم تشوفوا هنا راح نقوم يعني ب بغسل الفراز. كيما راكم تشوفوا الفراولة لهنا حطيت كمية من الفراز في باسينة ما عمرتها، راح نحطها تترنخ شويه باش يخرج لها هداك الطراب تاعها، ومن بعديك بها بالنواره تاعها هذيك من الفوق ما نحيتهاش باش ما تعاودش، يعني باش ما يدخلهاش الماء داخل وتفسد لنا. وحطيتها دركا نخليها تترنخ حتى يخرج لها الطراب تاعها هذاك، ومن بعديك نبقى دو طون زون طون نبقى نشلل ونعاود نشلل ونعاود حتى يتنحى خلاص الطرخ تاعها فيه. ومن بعديك نحي لها النواره ونحي لها هذاك الراس تاعها من الفوق. لهنا كيما راكم تشوفوا غسلت الكمية تاعي الاولى من الفراز، حطيت لكم مكعبات هنا باش تشوفوا، نحيت النواره هذيكا ونحيت الطبقه الفوقانيه وكنت حطيتهم في الصفايه باش يسقطوا. هنا كيما راكم تشوفوا جبت بلاطو ولا صينيه حطيت فيها كل كعبه بحدا اختها باش يجمدوا كل وحده وحدها مش مع بعضها. دركا بعد ما جمدوا وجبتهم الكونجيلاتور راح نحيهم كل كعبة وحدها. لهنا حبيت نوريكم برك الفكرة، خاطركش كي تحطيهم كل مع بعضهم في ساشية واحدة تحطيهم في الكونجيلاتور راح يتلبزولك كل مع بعضهم ويلصقوا كل في بعضهم، كي تجي راح تجبدي تتحتم عليك انك تجبدي ساشية كاملة، مش الكونتيتي اللي حبتها برك، خاطركش ماهمش راح يتفكوا على بعضها. لهنا قاعدة نلم في الفراز تاعي هداك اللي نحيتو، راح نلمو ونحطو في ساشية ونكتب عليه كيما راكم تشوفوا هنا ورقة نعلقها في نلصقها في الساشية ونخرج منها الهواء هداك ونربطها، وكي نحب نجبد الكونتيتي اللي نحب عليها انا. هنا عندي كمية من المعدنوس راح نقصها ونحطها في المكعبات تاع الكونجيلاتور هادوكا باش كي يجمدوا نحطهم في ساشية، وكي نحب نجبد كل كعبة وحدها. هنا يعني كيما راكم تشوفوا الفيديو عبر عن نفسه، راني نقص في المعنوس. لهنا حبيت نقولكم باللي يعني هدايا معدنوس كمية قليلة، انا عندي غير ربطة وربطة صغيرة. هو ماهوش كيما يكون فري، يعني كيما يكون جديد الحشيش كيما تحطيه في الكونجيلاتور ماهوش راح يكون لك يعني الطعم تاعو ما راح يتبدل شوية. دونك هدايا يسلك يعود ما عندكش هداك جديد وحشيش اخضر، ما راح يعني هدايا في الكونجيلاتور راح يسلكك شويه مادام اسحقيتي وما لقيتيش. دركا كيما راكم تشوفوا لهنا راح نكمل كامل المكعبات تاعي ومن بعد نحطهم في الكونجيلاتور يجمدوا. دركا رحنا للفرماج رابي، يعني هدايا القالب تاع الفرماج تاع البيتزا. حقيقة انا نشري يعني نوعية، كاين رخيصة وكاين غالية. كاين فرماج روج هذاك اللي رابيه مالح ويدوب ليه، وكاين هذا تاع البيتزا يعني خاص بالبيتزا، ماهوش حاجة كاليتي كبيرة يعني حاجة ملاحة، بصح انا كي نربي هذا ندوبو يعني سامحوني نخلطو يعني الكاليتي الملاحة مع اللي مش ملاحة نخلطها باش تولي لي يعني حتى اللي مش مليح هذاك. يعني ما نحكيش على اللي مش مليح يعني في الجو، نحكي لكم على البري، يعني شويه رخيص وشويه غالي باش يجيني كميه ملاحه. كيما راكم تشوفوا لهنا حكمت العغاب تاعي اول حاجه مسحتها بالزيت وغلفت يدي بالساشيه باش ما يكونش احتكاك بالفرماج راح يفزد لي. ونقعد الرابي. انا جبت صينيه تاعي فرشت عليها طوال سيري ولا ساشيه ولا اللي تحبوا،
وحكمت الفرماج بعد ما ربيته فرشته على الصينيه هذه باش كي نحطه في الكونجيلاتور ما يجمدش كامل مع بعضها ملبس في الساشيه خاطركش. هنا حطيت من بعديك راح نحط الكونتيتي كامله في ساشيه واحده ونحب نجبد اللي نحب عليه ونرجع الكونجيلاتور. خاطركش من بعديك كي تحبوا كي ترابيوه وتحطوه مره واحده في الكونجيلاتور راح تتلزوا من بعد راح يلصق لكم كامل وتتلزوا انكم تستهلكوا الساشيه كامله مع بعضها. دونك لهنا كيما راكم تشوفوا فرشت الفرماج تاعي وراح نحطه في الفريجيدير في الكونجيلاتور يجمد ومن بعديك نكملوا المراحل تاعنا. لهنا بعد ما كملت جبت الكونتيتي تاعي كامله من الكونجيلاتور وبعد ما جمدت كما راكم تشوفوا لهنا راني يعني نحل فيها على بعضها كي جمد. راح تولي لي يعني كل طرف وحده. لهنا راح نحيه على ساشيه وراح نحلو طرف بطرف كما راكم تشوفوا لهنا ومن بعديك نحطه في ساشيه واحده ونكتب كما وريت لكم قبيله نكتب فيها ورقه ونحط في الكونجيلاتور باش يعني كي نجي راح نجبد تجيني سهله. اون بليس كما قلت لكم الحاجه الملاحه في هادية يعني تجيني سهله في الكونتيتي اللي راح نجبدها ما نتلزش باش نجبد ساشيه كامله نجبد شويه اللي حاجتي بيه ونرجع الباقي في الكونجيلاتور ما يفزدليش. كان عندي بروبليم انا كي نحط الفرماج غوريير ولا اي قالب يعني تاع فرماج رابي نحطه في الفريجيدار من تحت كان يفزد لي ويصوف لي ليه ما فهمتش البروبليم في الفريجيدار تاعي ولا في الفرماج ولا ما فهمت جربت الطرق الكل كان يفزد لي في الفريجيدار من تحت دونك وليت نربيه ونحطه في الكونجيلاتور باه نتهنى عليه. انا حكمت التوم تاعي نقشر فيه وراح نغسلو ومن بعديك راح نرحيه ونتبلو ونحطه في الكونجيلاتور كيف كيف ومن بعديك كي نحب نجبد بالمغرف صغيره ونحط في البرمه تاعي نتقاه واجد. انا كيما راكم تشوفوا في التوم تاعي بعد ما قشرته وغسلته حطيته في الروبو راح نرحيه ومن بعديك كي يطرحان نتبلو. بعد ما رحيت التوم تاعي حطيته فرغته هو في نص بعد الروبو انا حطيت فيه ملح فلفل كحل و... وكمون شويه كمون وحطيت فيه زيت وخلطته مليح ودركا راح نفرغه فرغته في باطه صغيره وراح نغطيه ونحطه في الكونجيلاتور كي نعود راح نجبدو ونجبد بالمغرف صغيره ونحط في البرمه ديريكت. هنا كيما راكم تشوفوا هنا راني راح ندير لي فون دو تارت تاع لي تارتلات ونحطهم في الكونجيلاتور باه كي نحب ورا الفطور ندير تحليه يعني تاع تارتلات سهله وسريعه يعني ما تديش مني وقت ولا جهد. هنا ندير لي فون دو تارت ونحطهم في الكونجيلاتور يجمدوا وقت اللي نحب نجبد باش ندير تحليه تاع تارتلات يجوني ساهلين نجبدهم صباح يديكونجيليو ومن بعديكا نزينهم. لهنا حطيت بات سابلي برك زبده وسكر غلاس نشا فرينه وعظام وفاني وليفيور وخلطتهم مع بعضها. هنا كيما راكم تشوفوا نكور بعد ما لميت العجينه تاعي ونكور فيها ونحط فيها في الليمون ونعدل فيها باش يجيني يعني شكل تاعها شكل تختلات نحيلها هذوك جناب تاعها ومن بعد نديرها بالفرشيطه ونحطها طيب. دركا راكم تشوفوا لهنا جبتها من الفور وخليتها بردت ونحيتها من الليمون جبت صينيه وحطيتهم كل كعبه واحده في الصينيه كيما هاك باش من بعد ندخلها كيما راهي بعد الكونجيلاتور تجمد ومن بعد كي نخرجهم نحطهم في ساشيه واحده ومن بعد نخبيهم مع بعضهم مره واحده. لهنا راني حطيتهم في بعد ما جمدوا خرجتهم من الكونجيلاتور حطيتهم في الساشيه تاعهم وخرجت منها شويه الهواء وربطتها وراح نخباها كيما هكا بعد في الكونجيلاتور. هنا فضلت لا باتا صابلي درت بها صابلي وحشيته بالكونفيتور لصقته ودرت سكر غلاس من الفوق وان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم.